السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع حلقة اليوم هو DHCP فيرسيون 4. الطوبولوجيا اللي غادي نخدمو عليها عندنا 3 ديال لي روتور. كل روتور عنده ريزو ديالو لوكال، دونك لان ديال R1، كاين لان ديال R3، عندنا لان ديال R2. لان ديال R2 عندنا هنا سيرفور DNS سميناه srv1.class.ma. غنخدمو هنا ان اوتر روتور R4 اللي غادي يلعب لنا الدور ديال الكليون DHCP. قبل ما ندوزو الكونفيغوراسيون ديال DHCP مع الكونفيغوراسيون ديال DNS هما مطلوباش منكم. درنا اطلاله على الكونفيغوراسيون ديال DNS. دونك كندخلو لسيرفيس، هنا غنلقاو سيرفيس DNS. كونفيغورينا هنا لي زونغيسترومون الطريقه اللي غادي تعطينا من بعد. الا جينا مثلا R2 في العوض ما نديرو مثلا لادريس اي بي ديال R1 تنديرو غير السميه ديالو، دونك بينغ R1. اش كيدير في هاد اللحظه؟ الروتور في هاد اللحظه R2 كيرسل ميساج للسيرفر DNS باش كيجاوبو، باش كيعطيه لادريس اي بي ديال R1 عاد كيبينغي على R1. نفس الطريقه الا قلبنا مثلا بينغ على R3. كونفيغوراسيون اللي دارت في الروتور ولا في لي روتور بثلاثه R1 R2 R3 باش يدير لينا لا ريزوليسيون دو نو هي اي بي دومين نيم. دونك عطيناه السميه ديال الدومين، و اي بي نيم سيرفر عطيناه لادريس اي بي ديال لو سيرفر. دونك الا رجعتو لا فيديو ديال كونفيغوراسيون دو باز دان روتور فيه واحد لا كوموند اللي شفنا ديال نو اي بي دومين لوكال. دونك تما قلنا لو روتور باش ما يبقاش يقلب لينا على لي نو، دونك باش يديزاكتيفي هاد لا فونكسيون هادي. دونك هاد لا فونكسيون راه اكتيف باغ ديفو، يعني خدامه بلا ما نديزاكتيفي بلا ما ناكتيفيوها. يكفي ان الا بغينا نديرو لا ريزوليسيون دو نو. اشنا هو لا ريزوليسيون دو نو؟ هو الا عطيت مثلا بحال الشكل اللي عندنا هنا، عطيت هاد لو روتور عطيت سميه ديال لا ماشين. دونك انا سندير بينغ على ادريس اي بي، فهاد اللحظه عطيت السميه ديال لا ماشين. الوغ غادي يكونتاكتي غادي غيراسل واحد السيرفر DNS باش يلقى لادريس اي بي ديال هاد لا ماشين. شنو هي لا ماشين اللي عندها هاد السميه هادي، ومن بعد عاد تيدير بينغ عليها. دونك ماشين صديق يكون سيرفر، يكون بيسي اخر، يكون روتور، يكون اي حاجه ممكن تكون عندها ادريس اي بي. ممكن نعطيوها سميه صديق النوم ونعطيوها ادريس اي بي. دونك ادريس اي بي كيف ما كانت، يا اما اي بي فيرسيون 4 ولا اي بي فيرسيون 6. نرجعو لا كونفيغوراسيون ديال DHCP. دونك هنا غادي نديرو لو سيرفور DHCP اللي غيكون عندنا هو سيرفور هو R2. R2 غادي يعطينا لي زادريس الريزو ديالو اللي كونيكتي معاه. دونك هنا اللي غيخدم لينا كليون هو R4 روتور. ممكن هنا نديرو بيسي، ولكن غنشوفو كونفيغوراسيون ديال لي بيسي في لي ريزو اخرين. داكشي علاش درنا هنا ان روتور باش يجيو لينا لو رول ديال كليون DHCP. شوفوا كيفاش نكونفيغوري روتور اون طونك كليون DHCP. دونك لو ريزو اللي كاين فيه هو 60000. الوغ عندنا ريزو اخر اللي فيه دونك بي سي 0، دونك ريزو ديال لان 1، و بي سي 1 اللي في الريزو ولا في لو لان ديال R3. au niveau ديال R2 اول حاجه غنديرو لا كونفيغوراسيون. دونك نحيدو العشرة ديال لي زادريس الاولى، صديق لا بلاج اللي غنعطيو للريزو اللي كاين مثلا فيه R4. دونك العشرة ديال لي زادريس الاولى غيكونوا ريزيرفي، صديق ما غيتعطاوش ولا اكسكلي. بحال مثلا هنايا عندنا 60001 معطيه مثلا لو سيرفور ولا لو سيرفور ديال سي بي ولا لو روتور R2. وهنا عندنا في جي 00 لادريس معطيه 10001 حتى هي الانترفاس جي 00 ديال R1.
بنفس الطريقة اللي كاينة جي. دونك جي 00 ديال R3 عنده 40001. دونك هاد لادريس ديجا معطية بطريقة دونك من فاصون ستاتيك، ميمكنش غادي نجيو نعطيوها بدي اتش سي بي ديال فاصون ديناميك. دونك لي زادريس اللي كيكونوا معطيين مكنعاودوش نعطيهم، دونك معطيين بطريقة اللي كتكون مانييل مكنعاودوش نعطيهم بدي اتش سي بي. من بعد ليكسكليزيون نكريو بول. دونك بول ديال ريزو ديال لان ديال R2 ولان ديال R1 ولان ديال R3. دونك عندنا 3 ديال لي ريزو لوكو. لي زانفورماسيون ولا لي بارامتر اللي غادي نكونفيغوريو، دونك نديرو كونفيغوراسيون ديال لادريس ريزو، نعطيو لا باسريل، وفي نفس الوقت نعطيو لادريس اي بي ديال لو سيرفور دي ان اس اللي هو هنا srv1.class.1. اخر حاجه نكونفيغوريو هاد لو كليون ولا نقدروا نديرو هي الاولى باش نشوفوا واحد لو تيست. دونك R4 هو يكون كليون دي اتش سي بي. اول حاجه غادي نبداو بها نديرو كونفيغوراسيون ديال R2 باش يعطينا لي زادريس لهذا الريزو ديال 60، الريزو اللي فيه سويتش 2. دخلنا مود كونفيغوراسيون جلوبال. اول حاجه تنديرو قلنا ليكسكليزيون. دونك اي بي دي اتش سي بي اكسكلودد ادريس. عندنا ريزو قلنا الاول من 1 حتى 10.00.10. ليكسكليزيون الثانيه دونك ريزو ديال 40. وليكسكليزيون الثالثه فيها لو ريزو ديال 60. ممكن نزيدو هنايا في الريزو ديال 60 لادريس اي بي ديال سيرفور دي ان اس اللي هي 254. دونك حتى هي باش ما يعطيهاش. دونك درنا اكسكليزيون ديال 3 ديال لي بلاج و اكسكليزيون ديال ادريس وحده. دونك الا كان بلاج كنديرو لادريس الاولى حتى لادريس الاخرى، ولا كانت غير ادريس وحده تنديرو لادريس بوحدها. الوغ لا كونفيغوراسيون ديال R2 باش يعطينا لي زادريس لو ريزو لوكال ديالو. دونك اول حاجه تنديرو اي بي دي اتش سي بي بول، مثلا غنسميوه هنا لان مثلا R3. فهاد لان R3 اول حاجه خصنا نديفينيو هنا لو ريزو. دونك نيتورك عندنا 60.0.0.0. كنزيد من بعد الماسك ديالو. دونك كنا خدمنا على الماسك ديال /8 ولا بريفيكس /8. لا باسريل يعني لادريس اي بي ديال لو روتور اللي كاينه في هاد الجهه هادي. دونك بالنسبه لنا عطينا هي 60.0.0.0. دونك كنجي ندير لا باسريل ولا ديفولت روتر. دونك 60.0.0.1. le serveur DNS. دونك عطيناه لادريس ديال 60.0.0.254. هما لي زانفورماسيون اللي عطينا. باش نديرو كونفيغوراسيون ديال دي اتش سي بي فيرسيون 4 باش يعطينا لي كونفيغوراسيون ولا يعطينا لي زادريس اي بي دي فاصون ديناميك لو ريزو لوكال اللي برونشي معاه. دونك ليكسكليزيون عندنا 4 ديال لي لين. الوغ اي بي دي اتش سي بي بول. دونك عطينا لو نيتورك، عطينا لا باسريل وعطينا لو سيرفور دي ان اس. دونك قبل ما نديرو كونفيغوراسيون ديال لو كليون ندوزو مود سيمولاسيون باش نشوفو لي ميساج اللي تيدار ليشونج ديالهم. هنا نديرو لاكتيفاسيون ديال لو فلتر
DHCP. بالنسبة للروتور الانترفاس لي برونشي ديال الروتور هي فاز ايثرنت 00 هي لي برونشي مع لو سويتش. دونك نمشي لهاد الانترفاس اون جينيرال الا بغينا نديرو كونفيغوراسيون ديال ان ادريس نديرو اي بي ادريس. غير هاد اي بي ادريس الا بغيت نعطي ادريس مانيال تنعطي ادريس اي بي من بعد الماسك. الا بغيت تولي عندي كليون دي اتش سي بي تنتبعها بدي اتش سي بي. دونك عندي جوج خيارات هنا. اون فوا تندير هاد لا كوموند تتعطى واحد الميساج هنا. هاد لو ميساج هو لو بروسيسيس ملي كاين كومونيكاسيون ولا كتسمى بروسيسيس دو كرياسيون دان بايل. طريقة أخرى هو لو كليون اي دوموندي لو سيرفور واحد لادريس اي بي. دونك أول ميساج كيرسلو هو دي اتش سي بي ديسكوفر. دونك كيقلب على ان سيرفور دي اتش سي بي. لو سيرفور دي اتش سي بي اللي وصلو هاد الميساج دونك ديال ديسكوفر خصو يعطيه واحد لوفر كتسمى بروبوزيسيون كيقترح عليه واحد لادريس وممكن تاخد هاد لادريس هادي. الى وصل هاد الميساج لو كليون كيجاوبو تيقولو انا باغي هاد لا بروبوزيسيون دونك واش ممكن تعطيها ليا. تيقول له واخا. دونك غيسجل عنده هاد لانفورماسيون بلي راه لو كليون اللي عنده هاد لادريس ماك تعطاتو هاد لادريس اي بي. دونك تسجل عند لو سيرفور دونك سيرفور ديال سي بي و تياخد هاد لادريس هادي تولي عند افيكتي لو كليون. دونك الا شفنا هاد لو بروسيسيس دونك هذا قلنا ميساج دي اتش سي بي كيترسل لينا سي ان ميساج دو ديفيزيون. دونك كيترسل لتو الموند. هادوما المعلومات اللي كاينين فيه. دونك لو كليون ما عندوش حتى شي ادريس وهاد لانفورماسيون دونك فيها دابا دي زيرو دونك باقا خاويه. هادي غادي يعمر لينا لو روتور لو سيرفور ديال سي بي وحتى هادي غيعمر لينا لو سيرفور ديال سي بي. لو ميساج ديال سي بي ديسكوفر هذا ميساج ديفيزيون. داكشي علاش مشى الميساج حتى لو سيرفور دي ان اس. الوغ لا ريبونس اللي عطانا لو سيرفور درنا التريتمون ديالها. ديما نهبطو لو شون اللي فيه لا لونطيت ديال دي اتش سي بي. الوغ سيرفور ادريس 60001 دونك لو سيرفور ديال سي بي عطاه لادريس اللي قصار عليه هي 60011. علاش؟ لان حيدنا العشرة الاولى قلنا من واحد حتى العشرة ما يتعطاوش يعني لادريس اللي بقات من وراهم اوتوماتيكمون هي 11. دونك من 60 11 هادي هي لادريس اللي اقترحها لو سيرفور على لو كليون. واش خدا لو كليون؟ مازال ما خداش حتى يساليو 4 ديال لي ميساج دونك بيناتهم. هنا عندنا لادريس ماك ديال لو كليون دونك فهاد لوكا ديال لو روتور ديال سي بي. الوغ لو روتور ديال سي بي كيجاوب دونك هاد لوفر هو اللي وصلو خاصو يعطينا ديال سي بي ريكويست. دونك لا دوموند دونك تقريبا نفس الميساج دونك 71 60 ادريس ماك كاينش فيه شي تغيير. كاين مازال هنا لا كليون دونك لادريس اي بي ديال لو كليون مازال خاويه. نفس الميساج دونك هنا كيكتفي لو سيرفور باش يسجل هاد المعلومه عنده لادريس ماك ديال لو كليون ديال سي بي مع لادريس اي بي اللي تعطات لو كليون فاست ايثرنت عندها 60011. دونك لو كليون ديال سي بي خاد لادريس اي بي.